اي بعد. اي تدلل، هسه راويك المواصفات. هسه اول مواصفه. ترى من هناك شوفها، راح اشوفك اياها. يلا هاي. روح اول ميزة هاي. يلا. شوف هاي منها تصعد. تنزل من هنا. هاي اول وحده، اول ميزة بيها. ايه. تصعد من هناك تنزل من هنا. ايه. ثاني ميزة بيها، تعال تعال وياي اشوفك ثاني ميزة. ثاني ميزة عندك صندوق، هذا صندوق تخلي بيه غراض. صندوق يعني بالسيارة يصير ولا تخلي بيه غراض. إيه. هاي ثاني ميزة هاي. هاي ثاني ميزة. اي اصعد لي بالصدر، اصعد لي بالصدر اشوفك الصدر. اصعد لي بالصدر، اصعد لي، تعال تعال يمي، تعال اصعد بالصدر، اصعد. شوف عندك هذا مسجل اغاني ياس خضر شو تريد يطلع لك. هذا من تبريد بيها. عندك هاي شنو هاي؟ مثلا عندك جقاير.